ألا يالله أطلبك والمبتدى بك، ولا خاب من ذا وقف عند بابك. تعليت بالشان وإحنا عبادك، ولا قام للحملة إلا جملها. هلا مرحبا ضيفنا يا هلا بك، نظمنا القصايد لحضرة جنابك. عزيز وغالي رفيع مقامك، ولا قام للحملة إلا جملها. نثن التحية من أعلى المنابر لربعي، هلا الطايلات الأكابر، هلا السيف والبندقة والمعابر، ولا قام للحملة إلا جملها. يا بوي ودي بالفرح والحالي، الله عطاك الخير ومن المالي، والمال مهما تجمعه زوالي، مالي مع أهل الجلال والفاقه. الدهر والله لا اختلف يا خالي، نبغى السمر والفل والموالي. برمي عليكم غترتي وعقالي، مالي مع أهل الجلال والفاقه. أخوي صادق له هدف ومنالي، أعطيكها بالمختصر طوالي، وأنا ترى من تالي رجالي، مالي مع أهل الجلال والفاقه. يا ولدي اسمع حكمتي وامثالي، ما كل حمل شالها الجمالي، وابوك يعرف ما قدم والتالي، وانا مع اهل الشور واهل الفاقه. سلومنا وعرفنا محموده، ورعى الكرم والجود نعرف جوده، والغصن الأخضر ينعرف من عوده، وأنا مع أهل الشورى وأهل الفاقة. اقدم مع أهل الواقع المشهودة، وظن تعرف بوك من مقصوده، والحاضر ما هي كما الموعودة، لا والله أهل الشورى وأهل الفاقة. يا الدن تجي لك وافية ممدودة، أخير لك ما القاصر المردودة، واللي تجمل زودنا من زودة، لا والله إلا الشورى وأهل الفاقة. لا والله إلا في صفوف النصبة، أهل البيارق وأهل روس النصبة، برضاي ما هو جبرا ولا غصبا، والصقر ما ينهض بغير الجناحين. لا والله إلا في صفوف عمرا، أهل البيارق والعيون الحمرا، فالمظلمات في الليالي القمرا، والطير ما ينهض بغير الجناحين. لا والله إلا عود ضمن الحزمة، يمينكم في كل عون لزمة، وأنا زياد اللي تزايد عزمة، والطير ما ينهض بغير الجناحين. جينا نبارك حفلكم يا رجال.